السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إخوتي في الله، لله الحمد من قبل ومن بعد، له الحمد في الأولى والآخرة، وما بنا من نعمة فمن الله، فنحمد الله ونشكره أن وفقنا من جديد أن نتذاكر في دين رب العبيد، ألا وهو الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. جنبني الله وإياكم الخسران المبين. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. خسارة لا تشبه خسارة. من أجل أن نتجنب الخسارة لا بد أن نتفقه في الدين، كما قال سيد الأولين والآخرين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. ها نحن من جديد في مادة الفقه نتفقه في الدين، وكنا قد بينا وتوقفنا عند باب الآنية، الذهب والفضة، وقد بينا الجواب الشافي الكافي فيما يجوز وما لا يجوز. وكنا قد توقفنا عند فائدة عظيمة في مسألة من المسائل، ألا وهي الطهارة بإناء من فضة أو ذهب، هل تصح أم لا تصح؟ هل يجوز أن يوجد إناء من ذهب أو فضة فيتوضأ منه الإنسان، أو يتوضأ فيه الإنسان ويتطهر؟ قلنا أن الطهارة بإناء من ذهب أو فضة تصح مع الإثم، تصح مع الإثم. فلو توضأ إنسان من ذهب، فلو توضأ إنسان بإناء من ذهب أو بإناء فضة فإن طهارته صحيحة، فإن طهارته صحيحة. هذا قول عامة أهل العلم من الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. قالوا لأن النهي عن استعمال الذهب والفضة لا علاقة له بفساد، لا علاقة له بفساد عبادة الطهارة، لأن الماء طهور. الماء طهور أم ليس طهور؟ هو طهور، إذن طاهر. ولكن هذه نوع من الآلات، نوع من الآلات، ولكن هذا الإناء المستعمل خارج عن الماهية أو خارج عن ماهية العبادة وهي الطهارة، فلا بأس بذلك، وهذا هو الراجح. إذن الطهارة صحيحة، لكنها مع المنع والإثم، فإن الإنسان يتطهر بالإناء الذي فيه ذهب أو فضة من 4 وجوه. قسم العلماء إلى 4 وجوه. أولا قالوا يتطهر فيهما، ثانيا يتطهر بهما، ثالثا يتطهر منهما، رابعا يتطهر إليهما. أما الأول قالوا، حتى نبين بالمثال يتضح المقال، قالوا يتطهر فيهما، ما معناه؟ يعني يكون الإناء كبيرا فيدخل الإنسان في الإناء فيغتسل أو يتوضأ وهو داخل الإناء المملوء بالماء، فهذا معنى يتطهر فيهما، فيكون الإناء ظرفا للإنسان. والثاني قالوا يتطهر بهما، معناه بأن يجعل الإناء آلة لأن يتوضأ الإنسان، مثلا أن يوضع في إبريق من ذهب أو من فضة فيصب عليه وهو يتوضأ منه، فيكون هذا ما معناه يتطهر بهما. والثالث يتطهر منهما،
معناه يتطهر منهما أن يكون إناء فيغترف من إناء ذهب أو من إناء الفضة، فيأخذ بيده يغرف من وسط الإناء ثم يصب على شخص آخر أو يصب على نفسه، فيكون الآلة محلها. إذا أخذ إنسان ماء من إناء فيه ذهب أو فضة، إناء ذهب أو فضة، وأخذ الماء وصب على رجل آخر، فيكون الآلة محلها ليست ذهبا ولا فضة، لأنه أخذ الماء من آنية الذهب والفضة. هذا معناه، قالوا العلماء. والرابع إليهما، أن يتوضأ إليهما. ما معنى إليهما؟ يعني وأنت تتوضأ ما سقط من أعضائك وقع في ذهب أو فضة، يعني أنت قرب الذهب والفضة، وكل ما سقط من أعضائك عند الوضوء إليهما أي بجنبك، وهذا جائز لأنك لم تستعمل تلك الآنية، أن تتوضأ قربها، فكل ما يسقط من أعضائك يسقط إليهما أو عليهما، إذن أن تتوضأ عليهما وكل ما يسقط عليهما، فهذا قال العلماء جائز. إذا ثبت هذا، يقول العلماء مسألة من مسائل العلم بمكان: ما حكم آنية الكفار؟ ما حكم آنية الكفار؟ القاعدة عندنا أننا قلنا كل إناء طاهر يباح اتخاذه واستعماله، فكذلك آنية الكفار تباح استعمالها أو يباح استعمالها ما لم يعلم نجاستها، فإن علم نجاستها فيحرم استعمالهما أو استعمالها، وأما إذا لم يعلم فالأصل أن هذه الآنية طاهرة. قد يقول قائل: ما دليلك؟ خاصة نحن الآن نعيش في كندا في دار المهجر، نحن متغربين، والغريب الحقيقي هو غريب الدين، ليس الغريب غريب اليام ولا الشمني ولا الشامي، ولكن الغريب غريب الكفن واللحد. وهنيئا للغرباء في هذا الزمان، طوبى لهم، بدأ الدين غريب وسيعود غريب، وطوبى للغرباء الذين يتمسكون بدين خاتم الرسل الأنبياء أينما كانوا، في الشرق، في الغرب، في المهجر، في الحضر، في السفر، لا يبالون، هم مصابيح الدجى ومصابيح الهدى، جعلني الله وإياكم. إذن آنية الكفار الأصل الطهارة. ما دليلنا؟ الدليل ما جاء في الصحيحين من حديث عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ هو وأصحابه من مزادة مشركة، والمزادة نوع من القربة الصغيرة، وأعطى رجلا من أصحابه أن يغتسل حينما أجنب، قال: خذ هذا فأفرغه عليك، وفي رواية فأفرغه على جسدك، فدل ذلك على أن استعمال آنية الكفار لا بأس بها ولا حرج. إذا قال القائل: ما تقولون بما جاء في الصحيحين من حديث أبي ثعلب الخشني رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، إنا بأرض قوم من أهل الكتاب، أفنأكل في آنيتهم؟ قال: لا تأكلوا فيها إلا ألا تجدوا غيرها، فاغسلوها وكولوا فيها. إذن الحديث منع عند الابتداء، منع ابتداء ثم رخص انتهاء. هذه قاعدة من القواعد: منع ابتداء ورخص انتهاء. كيف؟ قال: لا تأكلوا فيها إلا، هنا الاستثناء،
إلا ألا تجدوا غيرها فاغسلوها. الضابط والشرط فاغسلوها وكلوا فيها. إذن الحديث منع ابتداء، قال لا تأكلوا، فهو منع ابتداء صلى الله عليه وسلم ثم رخص انتهاء. فهل معنى ذلك أن آنية الكفار الأصل هو المنع؟ نقول يا إخواني يا أحبائي، هذه فائدة لنا جميعا. أحيانا نقرأ الأحاديث فيجب على الإنسان أن يعلم أن ظاهر الحديث لا يؤخذ به على الإطلاق. فأحيانا يكون الراوي تارة، افهموا عني، هذا كلام العلماء ليس مني، هذا كلام العلماء. أحيانا الإنسان يقرأ الأحاديث، وعلى الإنسان أن يعلم أن ظاهر الحديث لا يؤخذ به على الإطلاق، نحن نقيد به على الإطلاق. فأحيانا يكون الراوي أو المصنف سواء عند البخاري أو مسلم أو عند أهل السنن الذي ألف كتاب الحديث، يكون الراوي أو المصنف قد كتب هذا الحديث مختصرا ولم يجمع جميع طرق الحديث، لأن تتبع الطرق وجمع الروايات يظهر فيها معنى غير المعنى الذي اختصر في هذا الحديث. مفهوم هذا الكلام؟ تارة الراوي أو المحدث الذي كتب الحديث هو يختصر ما يتم الحديث، يأخذ منه جملة أو جملتين، وبقية الحديث عند أهل السنن وفي الزوائد وبعض الكتب بسند صحيح موصول، فهو فقط اختصر. فالذي يقرأ هذا الاختصار يحمل الحديث على الإطلاق، فلا يؤخذ الحكم هكذا. كما قال العلماء، والعز بن عبد السلام سلطان العلماء وغيره، لا ينبغي لأحد أن يفتي في مسألة من مسائل الدين أو الشريعة حتى يجمع ما في الباب كله. لا بد أن نتعرف على جميع ما في الباب ونبين المطلق مع المقيد ونجمع جميع الطرق، ثم نستخرج الحكم الكلي أو الجزئي كل ما يتضح مع الأصول والقواعد. إذن هذه فائدة لنا جميعا. ما هذا المعنى؟ لأن جاء في بعض الروايات، اسمعوا، الأول قلنا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى ابتداء ورخص انتهاء. فالذي يقرأ هذا الحديث بهذا المختصر يريد أن يمنع، يقول لا، آنية الكفار كلها نجسة، لا بد أن نغسلها. ونحن نقول اسمع، جاء في بعض الروايات أن أبا ثعلب الخشني رضي الله عنه يقول: يا رسول الله، إنا بأرض أهل الكتاب، فيؤتى بأوانيهم قد أكلوا فيها الخنزير وشربوا فيها الخمر، أفنأكل في أوانيهم أو آنيتهم؟ انظروا، الرواية الأولى ما ذكر الخنزير وما ذكرت الخمر. الرواية الأولى جاءت في الصحيحين عند البخاري ومسلم. سأعيد الرواية الأولى من حديث أبي ثعلب الخشني رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، إنا بأرض قوم من أهل الكتاب، أفنأكل في آنيتهم؟ قال: لا تأكلوا فيها إلا أن لا تجدوا غيرها فاغسلوها وكلوا فيها. إذن هذا الحديث منع ابتداء لا تأكلوا فيها، ورخص انتهاء بعد المنع بشرط اغسلوها وكلوا فيها.
إذن هنا لم يبين لنا، ولكن جاء عند أهل السنن بسند صحيح في بعض الروايات أخرى أن أبا ثعلب الخشني يقول: يا رسول الله، إنا بأرض أهل الكتاب، فيؤتى بأوانيهم قد أكلوا فيها الخنزير وشربوا فيها الخمر، أفنأكل في أوانيهم أو آنيتهم؟ قال: لا تأكلوا. لماذا؟ هنا لماذا قال لا تأكلوا صلى الله عليه وسلم؟ خوفا من أن يكون قد بقي شيء وعلق فيها شيء من لحم الخنزير أو شحمه، ولحم الخنزير رجس بالإجماع، حفظنا الله وإياكم من الحرام. وأن يكون قد علق شيء كذلك من الخمر، فلربما يكون الإنسان حديث عهد بإسلام وكان يشرب الخمر، فيشرب هذا الإناء ولم يعلم فيسكر وهو لا يدري، لأن الإنسان الذي لم يفطم أي لم يترك هذا الأمر لأنه حديث عهد بإسلام، فلربما وقع في المحظور لأن لا يعلم التحريم. لهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إلا ألا تجدوا غيرها فاغسلوها، فدل ذلك على أن هذا الحديث لم يكن منعا على الإطلاق، وإنما قصد بها حالة خاصة قد أتى بها صلى الله عليه وسلم جوابا لسؤال. فيقال عندنا قاعدة أصولية: السؤال معاد فيه الجواب، أي إن إجابة النبي صلى الله عليه وسلم إنما كانت لأجل معنى من المعاني سئل عنه صلى الله عليه وسلم. وعلى هذا فيكون إن كانت فيها خمر أو لحم خنزير فلا يجوز أكلها إلا أن تغسل، ولا يجوز الأكل فيها والطبخ فيها إلا أن تغسل. ومعنى هذا لا تأكلوا فيها معنى النهي من باب التوقي والورع، وإلا فإذا كانت طاهرة فلا حرج أن يستعملها، والله أعلم. فيكون منع النبي صلى الله عليه وسلم ابتداء إنما هو من باب الورع ومن باب التوقي وسد الذريعة ومن باب الابتعاد عن سائر النجاسات. إذن ومن هنا أخاطب الإخوة الذين يشاهدونني الآن وهم يعيشون معنا في كندا بفضل الله، أو في أوروبا وأمريكا أو غيرها من أي الدول. أنا أحذرهم، لأن الإنسان ربما يذهب عند صاحب البيتزا، وأصحاب البيتزا هنا عندنا نحن نعرف حالهم، عندهم السكاكين، تكون بيتزا فيها الخنزير أو شحم الخنزير أو لحم الخنزير، ويقطع البيتزا بنفس السكين، وأنت تسأله عن بيتزا حلال أو فيجيتاريان معناها خضروات، فهو يأتي بنفس السكين الذي قطع به البيتزا فيها خنزير فيقطع لك. فهذا أحذر إخوتي، لأنه ما غسل السكين، فالسكين علقت به نجاسة الخنزير أو اللحم الحرام الذي لم يسمى عليه الله، سواء الدجاج أو اللحم. وما نقول كما يقول العوام هنا عامة المسلمين: لا بأس تقول بسم الله وتأكل، إنهم أهل كتاب. لا، نحن نعلم أنهم ليسوا بأهل كتاب، لأن من يشتغل في البيتزا نعلم أن فيهم المشرك، فيهم السيخي، فيهم البوذي، فيهم مختلطين. ونعلم كذلك في محلات اللحم من يذبح ولا يذبحون في هذا الزمن. أكثرية اللحوم لا تذبح إلا بالآلات،
وأماكن الذبح الإسلامي قليلة. إذن أو ربما تقتل بالرصاص فهي في كأن أو تخنق كالدجاج يخنق منخنقة. لهذا أقول من منبري هذا لإخوتي ألا يأكلوا بيتزا إلا فيجيتاريان أو بيتزا السمك. وإذا أراد أن يقطع تسأله، تقول له: هل غسلت السكين؟ هذا السكين هل استعملته في الخنزير واللحم غير حلال؟ وهذا من باب الورع والتوقي. ونبتعد عن الشبهات. ونحن لا نأكل في تلك المحلات إلا للضرورة، ولكن عند الضرورة نسأل حتى لا نقع في المحظور. إذا ثبت هذا يا إخواني، إذن أواني أهل الكفار الأصل على الطهارة، إلا إذا كانت فيها نجاسة من الخنزير أو الخمر أو غيره. إذن إذا ثبت هذا كذلك فإن من الأواني ما يكون من الجلود. وقد قد توضأ النبي صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه من مزادة مشركة، والمزادة هي جلد قد دبغ. من المعلوم أن الحيوان إذا دكي فإنه طاهر. الحيوان الذي يكون مأكول اللحم ما أكل لحمه جلده طاهر إذا دكي. ولا يقال الطهور إلا للماء، لا، الطهور سواء للماء أو كذلك جلود الحيوانات ما يؤكل لحمها. أحيانا تكون ميتة، فهل لو دبغ جلدها يطهر أم لا يطهر؟ اختلف العلماء في هذه المسألة اختلافا كثيرا، وأرجح هذه الأقوال أن هذه الحيوانات الميتة لا يخلو أن يكون طاهر في الحياة مما يؤكل لحمه، أو ليس طاهر ولا يؤكل لحمه. فإن كان طاهرا ولا يؤكل لحمه كالهر فإنه لا ينفع الدبغ. وإن كان نجسا ولا يؤكل لحمه فلا ينفع فيه الدبغ. وإن كان طاهرا في الحياة ومما يؤكل لحمه فينفع فيه الدبغ، فيكون الدبغ بمنزلة الدكات. هذه الجلود على الإطلاق. قد يقول قائل: قد علمنا اختيارك هذا القول، فما الدليل على ما قلت؟ نقول لأننا نحن أمة الدليل، نقول الدليل هو ما جاء في الصحيحين من حديث ميمونة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على قوم يجرون شاة ميتة. والشاة أنتم تعلمون الشاة هي ما يؤكل لحمه حلالا. نعم، يجرون شاة ميتة، فقال: أفلا انتفعتم بإهابها أي بجلدها؟ قالوا: إنها ميتة أو ميتة. لماذا؟ لأنه معلوم عندهم أن الميتة محرمة، هؤلاء الصحابة رضي الله، ولكن المشرع هو النبي صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى. فقال: إن الله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. الله أكبر. انظروا، إن الله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام، فقال صلى الله عليه وسلم: إنما حرم أكلها. ووجه الدلالة قالوا إن النبي صلى الله عليه وسلم حينما مر عليهم إنما مر عليهم لأنها شاة، والشاة ينفع فيها التذكية. حينما مر عليهم لأنها شاة ينفع فيها التذكية، فكان الدبغ بمنزلة الدكات. قالوا: هذا يخالف حديث ابن عباس: إذا دبغ الإهاب فقد طهر، وقد رواه مسلم. قالوا: ولم يكن هناك فرق بين إهاب وإهاب. إذن قلنا هذا حديث عام خصص فيما يؤكل لحمه، ودليله ما جاء عند الإمام أحمد وغيره والدارقطني وغيره عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دباغها دكاتها، وفي رواية دباغها طهورها، وفي حديث
سلم بن المحبق رضي الله عنه: دباغ جلود الميتة ذكاتها. والحديث بمجموع طرقه يدل على أنه له أصلا. وأحسن شيء في الباب حديث عائشة رضي الله عنها، كما قال العلماء: دباغها طهورها. ووجه الدلالة قالوا: فكون النبي صلى الله عليه وسلم يقول دباغها ذكاتها، فإننا ننظر، فإن الأسد لو دكي هل يطهر؟ لا، فلم يكن هذا الدكات تنفع النجس، فدل ذلك على أن الدبغ بمنزلة التذكية، والتذكية لا تطهر إلا ما يؤكل لحمه. وهذا هو القول الأظهر والأحوط عند العلماء. وعلى هذا فلو أن إنسان لبس، هذا مهم، هذه مسألة مهمة، فلو إنسان لبس فراء من نمر هل يجوز؟ نقول: أولا إن كان قد دبغ فلا يجوز الصلاة فيه. لهذا أقول من منبر هذا للإخوة الذين يلبسون الجلود: قبل أن تلبس الجلود انظر من أي صنع صنعت هذه الجلود، هل مما أكل لحمه حلال أم من النجس؟ والنجس إذا دبغ جاز اللبس، ولكن لا يجوز الصلاة فيه. ثانيا أن جلود السباع جاء فيها نهي خاص، نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جلود السباع لأنها من فعل المجوس، فعل الفرس، فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عنه، كما في حديث المقداد بن معدي كرب وفي حديث معاوية بن أبي سفيان. وأما في غير السباع مما لا يؤكل لحمه فإنهم قالوا يجوز استعماله في اليابسات، ولكن لا يصلى فيه ولا يوضع في إناء رطب لأنه سوف ينجسه. هذه هي الأحوال، والذي يظهر أن يكون ذلك في الحية، لأن الحية ليست من السباع، ومع ذلك فإنها نجسة، فإذا دبغت فإنها تستخدم في اليابسات، مثل أن تعلق في السيارات. أما أن تستخدم في الرطب فهذا ينجسها، والله أعلم. إذن علمنا أن جلد ما يؤكل لحمه يطهر بالدبغ. فاعلموا رحمكم الله أن أجزاء الميتة كلها نجسة إلا ما لا تدخله الحياة. ما معنى هذا؟ ما لا تدخله الحياة؟ قالوا العلماء: كل جزء من أجزاء الميتة إذا كان فيه دم فالدم تدخله الحياة، فالدم إذا كان في هذا الجزء فإنه إذا ماتت الميتة فإن هذا الجزء يكون نجس. وما لا تدخله الحياة فهو طاهر، فهو طاهر، مثل الصوف والشعر، فالشعر لا تدخله الحياة، وكذلك الصوف. وقد كان الصحابة رضي الله عنهم يجزون الصوف من بهيمة الحيوان. إذن إخوتي في الله، أحبتي في الله، نقف عند هذا الجزء بإذن الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وطاب يومكم، ونسأل الله القبول منا ومنكم، صيامنا وصيامكم، ودعاءنا ودعاءكم، وأذكارنا وأذكاركم، ولا تنسوني من صالح دعائكم، وبلغوا هذا العلم، هذا بين أعناقكم، فليس لي ولا لكم، بل هو لأمة النبي عامة ولكم خاصة يا طلبة العلم، يا من يتابعوننا من الشرق والغرب. جزاكم الله خيرا وهنيئا لكم. وأعتذر لأن الإخوة يدخلون ويسلمون وما أستطيع أن أكتب لهم وأرد لهم السلام، لكن تحيتكم من قلبي إلى قلوبكم، تحية غالية، تحية أهل السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نسأل الله أن يدخلنا جميعا بسلام إلى دار السلام، سالمين آمنين غانمين في الفردوس الأعلى، بلا حساب ولا عذاب، رحمة منه وهو الرب الوهاب. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.